السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله جميع بخير. جبت لكم برنامج لتحميل موسيقى بصيغة MP3. البرنامج حاليا هو مجاني، يعني انصحكم تحملونه. حاليا مجاني، احتمال ينحذف او يصير بفلوس. هذا البرنامج طريقة التحميل من عنده راح يفتح لك بهاي الطريقة. اول ما يفتح لك بهاي الطريقة تضغط على هاي الثلاث شخوط واختار اختيار الثاني، راح تطلع لك هنا علامة search. ابحث على اي شيء انت تريد تسمعه، بس ان شاء الله شيء يرضى الله. ونختار الشيء اللي نريده احنا. طريقة التحميل تضغط على ذن المربعات الصغار واحدة فوق واحدة، ورا ما تضغط عليهن شباب اضغط على اول اختيار edit phone. شلون تختارها مفضلة؟ شوف شباب قام يحمل عندك. تنتظرها بين ما تخلص وتقدر تشغلها، يعني من تحملها راح تشتغل عندك بعد بدون انترنت، حتى اذا ما عندك انترنت. ونفس الطريقة على كل، يعني على كل يعني كل ما تتحمل اي وحدة نفس الطريقة هاي، تضغط ثلاث شخوط وعلى هاي من تضغط عليها يقول لك هذا، يعني هذا يقول لك شنو تقييم البرنامج، طي لاحق. شوف قام يقوم يحمل عندك. ورا ما يخلص تحميل وين تلقاها ترجع تضغط على نفسها، تيجي على ثالث اختيار، وذني قاعد يشتغل هسه حاليا، ذني اللي يحملن وذني حملتهن، والبرنامج يشتغل بالخلفية. ان شاء الله الشرح واضح. تقبلوا تحيات اخوكم سعد السعدي.